حالات اف او بمسمى اخر الحالات الشرطيه. كم مره حاولت تفرق بينهم وفشلت؟ بس ثانيه واحده، ما سالتش نفسك ليه بنفشل؟ I have no idea. هل علشان حالات اف او الحالات الشرطيه صعبه؟ لا. طيب هل علشان احنا ذاكرتنا اضعف من ذاكره السمك وبننسى بسرعه؟ ايوه دي حقيقه فعلا، بس برضو لا. طيب يبقى اكيد عشان احنا مش فاهمين حالات اف كويس. Maybe. وارد، بس كسبب اساسي لا. خلاص يا وحش بقى، احنا هنقضيها طول ايه. اخرس بقى يا عم تعبتنا. امال ليه بننسى حالات اف؟ الاجابه بكل بساطه عقلنا. نعم اخويا. اي نعم احنا ذاكرتنا ضعيفه وعلى الله حكايتنا، بس مش لدرجه انك تشككنا في عقولنا. لا يا عم احنا ما نسمحلكش. قبل ما تنزل تشتمني في التعليقات وتقفل الفيديو وتعمل بلوك للقناه اللي اسمها ارخم من حالات اف، سيبني اكمل الاجابه. مخك مش بيحب الحفظ الاعمى. لما تيجي تحفظ if past simple would base verb if present simple will base verb، مخك بيقول لك انا مالي يا عم بالكلام ده، لانه شايفها قواعد مبهمه مش مفهومه ولا مفهوم ليها استخدام حقيقي. ايه يا عم انت هتعمل ايه؟ والغرض من الحلقة ديت اننا نشرح حالات اف بطريقة يفهمها عقلنا. عقلنا بيفهم القصص، المشاعر، المواقف، مش بيفهم الجداول والرموز. فمعايا نطير حالات اف. معاك نطير ابوها. بس قبل ما نطير حالات اف، الفيديو ده خد وقت طويل جدا في الايديت، فما تنساش تدعمني بلايك وسبسكرايب لكي استمر في تقديم هذا المحتوى اللعين. اتمنى نتعاون. So let's do it. يلا نشوف حالات اف بالطريقة الاس اس اس سايمultaneousية. تبا لاسم القناة. حالة اف الصفرية if it rains the grass gets wet. لو الدنيا مطرت العشب هيبقى رطب. سبحانه. If you heat water to 100 celsius it boils. لو سخنت الماء لحد 100 درجة الماء هتغلي. سبحانه. If I drink coffee at night I can't sleep. لو شربت قهوة بالليل مش هتعرف تنام. حالة اف الصفرية ممكن نلخصها في مشهد واحد بس، وهو مش محتاجه حاجه يعني. بس حرفيا ما احناش محتاجين اكتر من كده. وحياة خلينا الرد الفعل حضرتك السريع ده. هتقول لي ايه المعلومات القيمه جدا دي؟ انا استفدت ايه من حاله اف الصفريه؟ هم عاملينها ليه؟ مرازيه وخلاص؟ هو بصراحه مفيش حاجه قيمه، بس ده اول استخدام ليها. قوانين طبيعيه natural laws. لما تتكلم عن شيء دايما بيحصل في الطبيعه. if you drop an apple it fails. اذا اسقطت تفاحه تسقط. ده اول استخدام ليها اللي احنا بنسميه natural laws او القوانين الطبيعيه. الحقائق العلميه scientific facts شبه قوانين الطبيعه كده شويه، لكن ممكن تكون مرتبطه بجسم الانسان او اي علم ثابت. if you mix red and blue you get purple. لو خلطت الاحمر والازرق هتاخد البنفسجي. if humans don't eat they get hungry. لو البشر ما كلوش يجوعوا. العادات اليوميه habits and routines. لما تتكلم عن شيء بتعمله دايما في حياتك اليوميه او عادات عامه. if I feel tired I drink tea. لو حسيت ان انت تعبان هتشرب شاي او هترتاح. يعني مش عارف مين الغبي اللي حط المثل ده. if she wakes up late she misses breakfast. لو صحيت متاخر تفوت الفطار، مع انها ممكن تغير ميعاد الفطار عادي برضه. ايه الهبل ده؟ انا ما ينفعنيش الشغل ده، ما ينفعنيش. النتائج الحتميه certain results. لما تكون النتيجه اكيده، يعني لو حصل او لو اتحقق الشرط تحصل الحاجه على طول. ودي مش محتاجين ناخد عليها امثال عشان احنا شرحناها في الاول. فالاربع استخدامات دول اربطهم كده في دماغك بالمشهد ده. مش محتاجه حاجه يعني. لو جينا نتكلم عن اشكال حالات اف الصفريه، ليها شكل واحد؟ لا. شكلين؟ لا. طب 3 اشكال؟ لا. طب 4 اشكال؟ ايوه ليها 4 اشكال. لو تابعت انمي دراجون بول فاربطها بشخصيه فريزر. عنده 4 اشكال اساسيه بغض النظر عن جولدن فريزر. المهم يعني حاله اف الصفريه بقى نفس القصه كده، عندها برضو 4 اشكال. نعم اخويا. وزي ما فريزر في الانمي مشهور بشكله الرابع، برضو حاله اف الصفريه مشهوره بشكلها الرابع بس في الافلام. Nothing ventured, nothing gained. Nothing ventured, nothing gained. Nothing ventured, nothing gained. هتقولي سلامة عقلك يا احمد، هي فين اف الصفريه دي؟ هي فين اف اساسا؟ وقلت لك ده الشكل الرابع ليها، بتتحذف اف تماما وبيكون في فعل الشرط وجواب الشرط بس. No risk, no reward. No risk, no reward. No risk, no reward. وده اللي حرفيا مستخدم في الافلام بشكل غبي على لسان الاجانب. المهم يعني خلينا نلخص لك اشكالها بسرعه كده. if present simple present simple اللي احنا هنستخدمه من شويه. ممكن نستبدل if ب when يبقى when present simple present simple. وبنستخدم when لما الحاجه بتحصل دايما مش احتمال
احتمال. ممكن تعكس الجملة خالص وتخلي present simple if present simple أو present simple when present simple نفس الفكرة، وهو نفس المعنى 100%، مفيش أي تغيير في المعنى ولا أي تغيير في الاستخدامات، أو من غير if خالص. ودي بقى اللي مستخدمة كتير جدا، حكم وأمثال زي مثلا no pain no gain, you reap what you sow, practice makes perfect. ودي اللي مستخدمة كتير جدا في الأفلام زي ما هنسمعها كده دلوقتي. No pain, no gain. No pain, no gain. No pain, no gain. You reap what you sow. You reap what you sow. You reap what you sow. Practice makes perfect. Practice makes perfect. Practice makes perfect. وبس احنا كده خلصنا اف الصفريه. عارف اني صدعتكم بيها بس بجد كانت مهمه جدا وكان لازم نعرفها. تعالوا نشرح اف الاولى ويا رب ما تكونوش اتلخبطتوا من اف الصفريه. اوعى كده، اوعى من قدامي يا ابني يا رؤوف. انت ليك في العدائي ده هتبقى مذبحه يا شريف، مذبحه. اولا يعني first conditional دي الحاله اللي بنستخدمها لما نتكلم عن حاجه ممكن تحصل في المستقبل، احتمال حقيقي وفي نتيجه هتحصل لو الشرط اتحقق. يعني لو عملت كذا هيحصل كذا. الشكل الاساسي ليها او القاعده الذهبيه بتاعتها المشهوره if present simple والمصدر you study you will succeed. لو ذاكرت هتنجح. مش كده 100% يعني بس احتمال قوي ان انت لو عملت كده ممكن تنجح يعني. وعلشان ما اطولش عليكم تعالوا نعرف استخدامات حاله اف الاولى. اول استخدام معانا هو توقع نتيجه في المستقبل. يعني لو حاجه حصلت هيحصل بعدها نتيجه. لو البطاريه وصلت 1% هبدا ادور على شاحن باي طريقه. If the battery hits 1% I'll start praying for a charger. طب يا ستوب ايه ترجمهاش ترجمة حرفية. الاستخدام الثاني التهديد، زي مثلا سحب كل غلس اللي في السكن. You turn off the internet everyone will come after you. لو قفلت الواي فاي الكل هيزعلك ماشي هيزعلك. ومفيش غير الخرابه دي. ثالث استخدام النصيحة والإرشاد. لما تقول لحد يعمل ايه عشان يوصل لحاجة معينة. If you want to improve your English watch my videos. لو عايز تحسن الإنجليزي بتاعك اتفرج على فيديوهاتي. الاستخدام الثاني القوانين العامة. If you sleep late you will feel tired. لو سهرت هتحس ان انت تعبان. خامس استخدام العروض والوعود. بتعرض حاجة او توعد حد في حاجة. If you come I will buy you food. لو جيت اعزمك. وزي ما حالة اف الصفرية لها 4 اشكال، حالة اف الاولى لها 5 اشكال. ورقة وقلم واكتب يا ست الكل. if present simple والمصدر ده الشكل الاول. والمصدر if present simple. if present simple وممكن تبدل will بكان او may او might وتجيب بعدها الفعل عادي. الاوامر بتجيب if present simple وبعدها الامر. You see علي tell him to call me. لو شفت علي قول له يكلمني. الشكل الخامس وهو unless اللي بتساوي if not I will not go out unless you come. اما بالنسبه للإف الاولى كاكتر شكل مشهور في الافلام فهو الجولدن شيب اللي احنا لسه قايلينه من شويه. if present simple will his verb زي ما هنسمعها كده في الافلام. If you survive you will gain access. If you survive you will gain access. If you survive you will gain access. If you leave now, I will chop off my hand. If you leave now, I will chop off my hand. If you leave now, I will chop off my hand. If you stay here, you will die. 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 If I see any of you again, I will kill you. If I see any of you again, I will kill you. If I see any of you again, I will kill you. If I see any of you again, I will kill you. بس احنا كده خلصنا حالة اف الاولى. تعالى نشوف حالة اف الثانية. حالة اف الثانية او بمسمى اخر حالة اف الغلابة، والاسم ده بسبب استخداماتها ونعرف ليه دلوقتي. بس المهم هي ملهاش اشكال كتير زي اف الصفرية والاولى. الفكرة كلها في الافعال الناقصة او الموديل فيربس. طبعا قريناهم حفظ لما كنا بنبصمج قصدي بنتعلم في الدروس مع مستر علاء وميس ميرفت. بس المهم خليك عارف القاعدة الاساسية بتاعت اف 2 وهي اف past simple with this verb. كاشكال الفكرة كلها انك ممكن تبدل في جواب الشرط كلمة بأي فعل من أفعال الموديل verbs أو الأفعال الناقصة. استخدام could لإظهار القدرة أو الإمكانية. If I knew her number I could call her. لو كنت عارف رقمها كنت هقدر أتصل بيها. أو بmight لإظهار الاحتمال. If it snowed in Cairo we might build a snowman. لو نزل تلج في القاهرة ممكن نعمل راجل تلج. ثانية واحدة بس، هو هينزل تلج في القاهرة ازاي يعني؟ اعينوا كلمة دي ما حصلتش غير في فيلم حملة فريزر، بس مش مهم يعني الاستخدامات هنعرفها دلوقتي وهي كاستخدامات خيالية، ده مش هيحصل يعني تمام. او ممكن تستبدل would في جواب الشرط بكلمة where، وكلمة where بتمشي مع كل الضمائر مفرد او جمع. دي قاعدة رسمية شوية لكن شائعة في النصائح او المواقف التخيلية. If I were rich I would travel the world. لو كنت غني كنت هسافر العالم كله. طبعا انا ولا غني ولا هسافر العالم كله، انا خيال. عشان كده قلت لك اف الغلابة، احلم يا صديقي.
بالنسبة للاستخدامات فالموضوع عبيط خالص يعني. أشياء غير حقيقية أو خيالية في الحاضر أو المستقبل. If I had a motorbike I would go to Alex faster. لو كان عندي موتوسيكل كنت أروح اسكندرية أسرع. أنا ولا عندي موتوسيكل ولا أروح اسكندرية أسرع. ايه القرف ده بقى؟ ما ينفعش كده يا اخي، في راجل يعيط ليه يعني؟ نصائح او اقتراحات. If I were you I would join a gym. لو انا مكانك كنت هبدا اروح جيم. انا ولا مكانك ولا هروح جيم. هنا خيال. الامنيات والرغبات. If I had a PS5 I would play FIFA all night. كان عندي بلاي ستيشن 5 كنت هلعب فيفا طول الليل. انا ولا عندي بلاي ستيشن 5 ولا هلعب فيفا طول الليل. يا عمي خلاص بقى. احتمالات أو نتائج خيالية. If the electricity went out tonight we might play cards by candlelight. لو الكهرباء قطعت بالليل ممكن نلعب كوتشينة بالشمع. هي الكهرباء قطعت؟ هو الحدث جه أصلا؟ أكيد لا، بس هنا نتائج خيالية أو احتمالات خيالية. وأخيرا خلصنا حلقة إف الثانية. تعال نشوف الأجانب بيستخدموها إزاي. وإف الثانية في الأفلام مشهورة ب If I were you I would. If I were a doctor I would say. If I were a doc, I would say. If I were a doctor I would say. That's what I would do if I were you. That's what I would do if I were you. That's what I would do if I were you. If I were you, I would run. If I were you, I would run. If I were you, I would run. If I were you I'd run. If I were you, I'd run. If I were you I'd run. If we were together, our babies would be spectacular. If we were together, our babies would be spectacular. If we were together, our babies would be spectacular. واخيرا وصلنا لحلقه اف الثالثه والاخيره. يا عبد الصمد. اولا الشكل او الفورم بتاعها if past perfect would have past participle عشان ما تتلخبطش يعني. if had تصريف ثالث would have تصريف ثالث. زي مثلا if you had told me I would have helped you. لو كنت قلت لي كنت ساعدتك يعني انت السبب. المهم حلقه اف الثالثه بتعرض التخيل في الماضي. يقول لك لو كان حصل كذا كان هيحصل كذا، لكن النتيجه ولا حصل كذا ولا حصل كذا يعني، ولا انت عملت كده ولا النتيجه حصلت. المهم الاستخدامات بتاعتها الندى مع اللوم او العتاب، تخيل نتيجه مختلفه في الماضي، الاعذار او التبرير. زي مثلا if I had woken up early I wouldn't have missed the bus. لو كنت صحيت بدري ما كنتش هفوت الاتوبيس. اللوم او العتاب if you had trusted me I would have stood by your side. لو كنت وثقت فيا ما كنتش سبتك لوحدك. تخيل نتيجه مختلفه في الماضي if we had saved money we would have traveled. لو كنا وفرنا فلوس كنا سافرنا. if I had known about the exam I would have studied. لو كنت عارف ان في امتحان كنت ذاكرت. ونيجي بقى ناخد شويه ملحوظات قويه عليه. ممكن تستخدم بدل would could او might. ايه ده وصلي ده؟ شوف ده انت هتلبسني بقى. If I had studied I could have passed. If I had gone out I might have met him. ممكن نقلب الجمله برضو عادي وتبدا ب would have والتصريف الثالث وبعد كده تجيب f في النص بعد كده had التصريف الثالث عادي. هي نفس المعنى بالظبط. يبقى الخلاصه بسرعه كده بنتكلم عن ماضي انتهى، حاجه ما حصلتش بتتخيل نتيجتها. بس كده دي كانت حلقه اف الثالثه. تعال نشوف الاجانب بيستخدموها ازاي. What if I known it was you? What if I known it was you? What if I known it was you? If I told you the full truth, you wouldn't have offered to help me, and If I told you the full truth, you wouldn't have offered to help me, and if I told you the full truth, you wouldn't have offered to help me, and I would have bought it if I'd known. I would have bought it if I'd known. I would have bought it if I'd known. I never would have known if it wasn't for you. I never would have known if it wasn't for you. I never would have known if it wasn't for you. ركز معايا كده في المشهد ده. في المشهد ده بيقول له I never would have known if it wasn't for you. ما كنتش هعرف لولاك. فالمشهد ده غريب شوية لأن أنا مش حالة اف الأولى ولا الصفرية ولا الثانية ولا الثالثة. هي مش الثالثة ازاي يعني؟ هي قريبة من الثالثة تمام. هنا اف جت في النص وجاب never would have known. هيها بتساوي wouldn't have known. ديت احنا متعودين على انها في الترتيب العادي انها بتيجي في جواب الشرط مش في فعل الشرط. فهو هنا بدأ بيها مش مشكلة. المشكلة كلها في الناحية الثانية تمام بعد اف wasn't for you. الحتة ديت مش ماضي. اللي ازاي بس يا عم؟ ما كلمة wasn't هتخرم عيني هي يعني. ما تحاولش تعرف القاعدة ديت بالشكل لان انت لو حاولت تعرفها بالشكل هتتلخبط. حاول تعرفها بالمعنى it wasn't for you. لولاك من غيرك ما كنتش هعرف. فهنا مضارع بس مضارع غير مباشر عشان كده قلت لك حاول تعرفها بالمعنى مش بالشكل. I never would have known if it wasn't for you. I never would have known if it wasn't for you. I never would have known if it wasn't for you. we wouldn't have survived it if we weren't. We wouldn't have survived it if we weren't. We wouldn't have survived it if we weren't. I wouldn't have suggested we come if I'd known. I wouldn't have suggested we come if I'd known. I wouldn't have suggested we come if I'd known. If Mum had known, I'm sure she wouldn't have asked. If Mum had known, I'm sure she wouldn't have asked. If Mum had known, I'm sure she wouldn't have asked. If I had known, I would have handled him myself. If I had known, I would have handled him myself. If I had known, I would have handled him myself.
If I had been president then, I would have known. If I had been president then, I would have known. If I had been president then, I would have known. God, if I had known, yeah, I would have leveled him. God, if I had known, yeah, I would have leveled him. God, if I had known, yeah, I would have leveled him. وبس كده يا شباب، دي كانت حلقة النهاردة. لو عجبتك وحاسس ان انت استفدت فعلا منها، شاركها مع غيرك واعمل لنا لايك وسبسكرايب. وبس كده، سلام.